مشروع جديد يراه البعض أكبر من مجرد مشروع. إنه اتحاد أوروبي جديد في شمال إفريقيا. المغرب تطلب من مصر سرعة إنهاء المفاوضات المتعلقة بالمشروع الضخم الذي يربط بين مصر والجزائر والمغرب مرورا بليبيا وتونس. المغرب يراه مشروع الأمل لدول للمنطقة في ظل الظروف العالمية الراهنة. فما هي تفاصيل هذا المشروع؟ وكيف سيغير وجه المنطقة؟ بدأت تفاصيل المشروع تتضح عندما أعلن وزير النقل المصري الفريق كامل الوزير عن بدء مفاوضات مد وإنشاء وتشغيل واحداً أسرع أكبر شبكات السكك الحديدية والقطارات السريعة في العالم، تبدأ من القاهرة وتنتهي في مدينة طنجة المغربية. في حالة اكتماله سوف يصبح واحد من أهم خطوط نقل للبضائع والمسافرين في العالم. وبالرغم من ضخامة المشروع إلا أنه جزء بسيط من مشروع كبير تسعى مصر لتكون في قلبه، حيث تسعى مصر لتكون القاهرة نقطة ربط بين مجموعة من أهم شبكات السكك الحديدية في العالم. في القاهرة سيرتبط هذا الخط مع خطين آخرين سوف يجعل هذه الشبكة الأضخم في العالم. الخط الأول هو خط يربط القاهرة بالسودان ويمتد بعدها إلى كيب تاون في جنوب إفريقيا مرورا بدول قلب القارة الإفريقية الحديثة، وهذا الخط قارب على الانتهاء بالفعل. الخط الثاني يربط دول الخليج بمصر في أول مرحلة، يمتد بعدها إلى الهند ومن ثم الصين، لتصبح القاهرة قلب هذا المحور الذي يربط أكثر من نصف سكان الأرض. واسع الأردن لكي يمتد الخط من خلالها في وقت لاحق لتركيا ثم أوروبا. كشف وزير النقل المصري أن وزير النقل المغربي أبلغه رغبة المغرب صاحبة واحدة من أكبر الأسواق الصناعية في أفريقيا في تنفيذ المشروع ومده حتى المغرب. وظهرت الرغبة الجزائرية خلال زيارة الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون مطلع العام الماضي، حيث أبلغ الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي رغبة الجزائر تنفيذ مشروع طريق المحيط. فما علاقته بمشروع الربط الجديد؟ بدأت الفكرة عندما عرض رئيس وزراء مصر الدكتور كمال الجنزوري في التسعينات على الرئيس الراحل محمد حسني مبارك فكرة مشروع لربط مصر بدول شمال إفريقيا بخطوط سكك حديدية وطرق نقل سريع وربط كهربي، وبرر ذلك بأن المغرب في طريقها لكي تصبح مركز صناعي، وكذلك الاكتشافات البترولية في الجزائر تجعلها واحدة من أهم الدول الواجب ربطها بالخط. ولأن هذا الرجل كان يتوقع المستقبل، ولكن لأسباب كثيرة تم إهمال المشروع ليتأخر القرار رباقاً. المشروع يسمح بالعبور المجاني وإعفاء جمركي للبضائع بين دول الخط، وبدوره سيساعد هذه الدول على النمو والتكامل نظرا لإمكانيات الدول وثرواتها المتنوعة. المشروع سوف يساهم في دعم انضمام هذه الدول لمشروع طريق الحرير الصيني. توقع الجنزوري وقتها تبادل تجاري بين دول الخط بحوالي 100 مليار دولار وإنشاء مجموعات صناعية وتجارية مشتركة ضخمة وتوفير حوالي 3 ملايين فرصة عمل. هذه الأرقام قابلة لتتضاعف في حال تنفيذ المشروع في الوقت الحالي. من المتوقع بعد ربط شمال إفريقيا ستصبح هذه المنطقة واحدة من أهم مناطق الجذب الاقتصادي في العالم، نظرا لضمان المستثمرين فتح أسواق هذه الدول للبضائع المصنعة داخل هذا التحالف. هل تتفق مع رؤية هذه الدول على أهمية هذا المشروع؟ برأيك ما هي الفرص والعقبات التي قد تواجه هذا المشروع؟